أبز حلفة معلتات قبل بيا ببزح ريبورتات بزتفلا لي من قدتات كمية تصنيح حج دما الناوسخ خيدو قفعي قبل عليك سلمت أفريقياوين قبل بيا زركبوا أبز ساعة زي ببزحي الناوسخن عمتين كالت استفلا لي مسرون حج خمت يرى الله مالتي نزق دايز عمل كيتجون أوش اللي بيان زركب حدا ناي سدتنيات أورجانيزيشن زكاتات ونص سبع خمنا ميرنا أتزمس أنا مرسد ما نزي مسل يجوالي قبل بيا مبزحت يجي أبوان رمضان أفريقياوين سلمتي هبهاد ندحلف وجيزي قالوا حج دما أبوان رمضان مجمر يبز جمروا له ساعات اللي أفريقياوين سلمت تبايلو استجمره مقفاف مأسر زي تدلي مقطعات زي تدلي مأسرتن قبل عندك نسيون دك تبعتيون زعلمه كم زي جمرن أزرما كم زي أبز فيديو تعزبوا دولكم مجمريا هانتين قبل الأفريقياوين كجمرون كلهم كوقت إلى دما زتفعل على شدة نجارات كبستفعل على ديتيشن سنترات بين مأسرت كهاد مدحر مجمرهم وتهدرات ناي منقص اللي بيادما أبز ساعات زي قبل على شدة نجارات كتاو تخسك خفتو دحر مقالم بزحات سوات يهسين بزحات سبات يقتلون بزحات سبات يقصلون كم دلون وتشيخهم قليص من نانيرو نسوت رايد يكون أبرس كتما ناي تهاجر زركب تروبولي بيت مأسرتي بزحات شدة نجارات تأثيرهم دحر مسرحهم لومي إذا فيديو كن مسرحنا كن مفرق ساعات كابت بيت مأسرت كهاد مفتينهم أزي بزح زغون حنفش فيشات وانتفتيرهم دول الزرقي فيديوهات متسينا له نحن هذا ما بزتخللنا متن زمتنا دلو ساين بيتنشن بمولكم بممتع أبز فيرماتات أكيمنا نبتم زملكوتهم أكلات كنبصحب مخانن كم ما توسخي أب إكس وي أب تويتر نبركينا دمتكم كتبوا كلهم تمتتقموا أب ناتي بيرسونال أكاونت أتيهم بوست زبلا دلو نجار شير كتقبرون كابو وسيدكم دم بعلكم شير كتبلون إلا بوكم مالتي ببزح فيديوهات صحفات أو يزرق حصل زلوا أتم تقولوا دم ناتكم بعلكم صحفات صحيفكم هيومان رايتس حبيتي جورناليست حبيتي تي في شوات نتتبع سبع أو مسألات تاجنا بركم كزرق حوان كابزي سجات مدلو نجارات دم يحواتنا بسلام نخجل أقولوا دم ناكل الناس راح يدلنا على مالت